عمرك كنتي جالس بوحدك وفجأة كتسمع شي واحد كيعيط لك، كدور كتقلب ما كتلقى حتى واحد. وتقريبا اغلب الناس وقعت ليهم على الاقل مرة واحدة في حياتهم. ومنين كيجي هذا الصوت؟ اول سبب هو ان الدماغ عزيز عليه يلقى النظام وسط الفوضى. كيف ما كنشوفوا وجوه في السحاب، دماغنا كيحاول يترجم اي صداع خفيف لشي حاجة مألوفة. واشنو هي اكثر حاجة مألوفة عندنا؟ هي سميتنا. الا كنتي سهران، خدام بزاف، ولا فيك stress بزاف، الجهاز العصبي ديالك كيولي حساس زيادة عن اللزوم. في هذه الحالة الدماغ كيولي يعالج الاصوات بطريقة خاطئه، وهذا النداء كيكون غير اشارة غلطات في الطريق وسط الخلايا العصبية بسبب التعب. بزاف المرات هذا الصوت كنسمعوه وحنا يلاه غادي يدينا النعاس، ولا يلاه كي كنحلو عينينا. هاد اللحظة كتسمى علميا الهلوسه النوميه. الدماغ كيكون باقي بين عالم الاحلام وعالم الواقع، وكيوقع التداخل اللي كيخليك تسمع سميتك بوضوح تام. ملي كتكون جالس وسط الثقيل، الدماغ كيبدا يخترع اصوات باش يملأ داك الفراغ، وهذه وسيلة دفاعية باش يبقى الدماغ فايق وراد البال المحيط ديالو. واسهل حاجة يخترعها هي الصوت ديال شي واحد كيعيط لك. المرة الجاية ملي تسمع سميتك وانت بوحدك ما تخافش، راه غالبا غير دماغك باغي يتفلع لك شوية وكيقول لك بلي خاصك تمشي تنعس.